السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في يوميات ام شمس. كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هذا الشهر مبارك ان شاء الله، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما تمناو. وكنتمنى لكم كل واحد اللي كيتمنى شي حاجة الله يسهل عليه. وكنشكر الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن. وحنا دابا معاكم في رحله السوالم، هانتوما كتشوفوا الدنيا كي دايرة، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا الخضوريه، الزرع تبارك الله. راه مشينا حتى قلنا ما بقات حتى شي حاجة. ها انتم شوفوا الدنيا كي دايرة، الخضوريه والحموريه تبارك الله ما شاء الله. والله الا عرفتي ملي كتشوف بحال هاد الشيء سبحان الله العظيم كترجع فيك الروح، كتولي صراحة كتولي عندك واحد الطاقة، واحد سبحان الله العظيم كتحس بواحد السعادة في شكال ملي كتشوف الخضوريه وتشوف الدنيا بحال ما هكا خضراء. الحمد لله. ودابا راه حنا في العطلة، خرجنا الوليدات جينا عند العائلة نشوفوهم. ايوا ما شاركش معاكم ملي جينا هو البارح وجينا عند هاد الناس جلسنا معاهم. الغد اللي مشينا للشركة ديال DXL درنا في واحد الاجتماع، ما كانش عندي الوقت باش نصور. ايوا صافي تلاقينا مع الاخوات، الناس الله يعمرها دار الصراحة. ايوا اليوم جلسنا تغدينا درنا ال goûter. دابا قلنا غادي نشدو الطريق ان شاء الله الجديدة، غنشارك معكم الطريق ديال الجديدة ونشارك معكم شي حوايج في جديدة ان شاء الله. ها انتم شوفوا الخضوريه، شوفوا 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 برعوا ليا عويناتكم. بغيت نشارك معكم هاد الخضوريه، والله الا تبارك الله ما شاء الله. الا رجعنا ان شاء الله نقدروا نديروا شي خرجه، شي جلسه في الربيع ونشاركها معكم ان شاء الله. شوفوا الدنيا كي دايرة تبارك الله ما شاء الله. حنا رجعنا معكم كنتغداو. حنا دابا جينا نصوروا الجديدة، الحوت، السلطة. هي شميشه شوية. انتم المشاهدين كما كتشوفوا احنا في البحر. بغيتكم تسمعوا الاصوات ديال البحر، واحد الجو كي داير يا سلام زوين، الهدوء، البحر خاوي شوية، فيه الناس ولكن ما فيش الناس بزاف، ودافي الحال صراحة. البحر ديال الجديدة زوين، هو فيه واحد الجو في شكال زوين. راه جنا الدراري باش يشوفوا البحر، صدقوا عايمين مشاو كيعوموا ولا كيعجبهم البحر. احنا رجعنا معاكم من بعد ما جينا من البحر، جينا حدا البحر نديرو ال goûter. اش هاد البحر ديال سيدي بوزيد، البحر ديال سيدي بوزيد. ها اتاي ها ال goûter تبارك الله على رجاء حافظك اختي سميحة والحاجة وسكينة. هكا غادي مرحبا بكم عندنا في جديدة. راه رجاء كترحب بكم، قالت لكم مرحبا بالمشاهدين. مرحبا الحاجة قالت لكم مرحبا بكم عندنا، كلشي يجيو عندنا الجديدة. ترحب بك الجنة، نتوما راه مالي الخير. الجو زوين. مرحبا بيا. هي مرحبا بسعيده وولدها، مرحبا بكم والحاج. ربي يخليك. غنبرد وليدي، نبرد وليدي. بغيتي الماء؟ اي. لا تراجل تراجل، تخلع تخلع. فيا الخلعه. حط ماماك وحبيبه ولا راه صافي. لا صاحبتي صافي. والله وقت فات، والله لا وقت فات والله. شوف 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 يا العباده، بسم الله. الياس، فين هي الطريقة ديال اللعبة ديالك؟ قلت لي الطريقة ديال اللعبة ديالك فين هي؟ صافي. الياس. حالت لا ما ضربوش، ضربونا. هاد لي هاد لي لا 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 لا. لا ما نقولوش، لا ما نقولوش. لا لا. والله ما هي. لا الا قلناها ثاني غنتصدق. لا لا لا، ماشي هذا. لا ماشي هي. انت هو ماشي هو كرسي، هو كرسي. انت هو. لا كنلعبوا كنلعبوا انت هو. لا والله ما انا. ولكن كنتي شي. لا لا لا، ما ضربش هو، لا لا. هاكا. شمس. وكما قلت لكم هاد الصراحة هادشي زوين، هم غير parking. ها الديور الاخرين برا. داكشي الصراحة زوين، كاين الهدوء. ها الجامع، حمام حداهم الجامع، ما صراحة زوينة. والبحر، البحر كتزيدها واحد شوية كتلقى البحر، يعني ما بعيداش. وكنتمناو هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، وبقاو معنا ان شاء الله. راه غادي نشارك معكم شي بلايص اخرين وغنشاركهم معكم. والى اللقاء للفيديو مقبل ان شاء الله.